السلام عليكم ورحمة الله. أختنا السائلة تسأل تقول: دكتور، هل الحجامة تقلل من الشخير؟ وما هي الزيوت المستخدمة؟ وهل القسط الهندي دور في إزالة الشخير؟ وكيف يستعمل؟ وأين مواضع الحجامة؟ بارك الله فيكم. بالنسبة للشخير، إذا كان السبب ضعف في الحلق ممكن الحجامة تنفعه. إذا كان سببه انسداد في الممرات الأنفية ممكن القسط الهندي ينفعه. أما إذا كان انحراف الفك سببه أو تجمع دهون داخل وحول الحلق، فما أظن أن يفيده لا الحجامة ولا القسط. لكن بكل الأحوال إذا تمت عملية الحجامة مع التكرار وعلى المدى الطويل ممكن أن يكون لها أثر. طبعا طريقة الحجامة: الأخدعين مع الكاهل مع كوبين جانبي الأنف. بارك الله فيكم وحفظكم.